بما انك نقرت ودخلت على هذا الفيديو فذلك يعني انه عقلك الباطن دائما بفكر في المستقبل، وبفكر كيف ينطلق ويحقق ذاته، وبفكر كيف انه يوصل لبعيد ونفسه يطمئن ويستقر. اذا فعلا هاي الصفات فيك فإلك عندي خبرين اثنين حلوين. الاول انه الله سبحانه وتعالى جابك للفيديو الصح. الخبر الحلو الثاني هو انك اذا اللي سمعته في هذا الفيديو طبقته راح تنجح باذن الله، وراح تختلف حياتك 180 درجة. لكن هذول الخبرين الحلوين برافقهم شرطين، تشوف الفيديو من اوله لاخره. الشرط الثاني انك حالا وانت تسمع فيه غمض عينيك وقول باذن الله تعالى راح اطبق كل اللي راح اسمعه في هذا الفيديو. صار عندنا هنا خبرين حلوين وشرطين نعملهم هيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو أول مرة بتشوفني فأنا حسان بدران. خليني أحكي لك بشكل سريع محتواي وفيديوهاتي موجهة لمين. فيديوهاتي ومحتواي موجه للناس اللي مثلي بسيطة، مثلي نفسها تعيش دينها بشكل سلس وحلو وهادئ وبسيط وتحقق أحلامها بالشكل اللي ربنا يرضى عنه. الناس اللي بتشبهني ومثلي نفسها تعرف عن دينها أكثر وتتبعه. لو أنت من هاي الناس البسيطة اللي مثلي فأنا جدا سعيد بوجودك معاي، وبتمنى أنك تشترك في القناة وتتابعني على وسائل التواصل الاجتماعي. لو أنت مش من هاي الفئة ومش من هاي الناس وما بتشبهناش وحابب تطلع من الفيديو فبتمنى أنك تنسانيش من دعائك وسكر الباب وراك. في سنة 2005 وصل بي الحال ليأس، إحباط ما مرش، وضع مادي صعب، أحلامي أساسا ما فيش أحلام، لأني مش عارف بيش أحلم أصلا. الإنسان بيحتاج إنه يكون عارف طريقه فبيحلم إنه يتقدم فيه، لكن أنا مش عارف شو أعمل، أنا مش عارف لشو أتجه. وهذا الإحباط بيؤدي ليأس، واليأس بخليك تقترف معاصي، والمعاصي بتخلي صدرك يضيق، في حياتك بتصير كلياتها من سواد لسواد. مش عارف شو أعمل، مش عارف كيف أتصرف. في يوم من هالأيام على الساعة 1 بالليل، 1:30 2 قررت أطلع أمشي بالشارع بالليل لعلي أخذ نفس هيك، وأدى بي طريق لمنتزه من المنتزهات، حتى فيش في القدرة والقوة إني أقعد على المقعد. فمديت حالي الساعة 2 ممكن 2:30 بالليل. والله ما انتبهت إنه حدا جاي من بعيد، إلا بس انتبهت إنه في حدا فوق راسي. طلعت الواحد بيقول لي إيه هذا حسان هون، شو بتساوي؟ أهلا وسام. جيت أقوم كل خليك، صحيت حالي وقعدت. قال لي إيش مالك؟ 2:30 3 الصبح، إيش بتساوي في المنتزه؟ قلت له يا وسام إيش أقول لك يا وسام، والله ما أعرف إيش أقول لك. قال لي احكي والله حاسس إنه في إشي. قلت له لا والله يعني ما في شيء خاص، بس يا رجل سواد بسواد هالدنيا، لا عارف كيف أعمل، لا عارف كيف أتصرف، لا عارف ألاقي شغل، مصاري ما فيش معي، حالي مادية صعبة، كيف أساوي مش عارف. قال لي اسمع، راح أنصحك نصيحة أنا نصحتها لفلان الفلاني، بتعرفه؟ طبعا بعرفه. ليش؟ إيش ماله؟ يعني هو جاب لي سيرة واحد عنده موظفين وعمال وسيارات وشركة يعني قال لي كان في وضع مثل وضعك ومش زمان، وجيت عليه بنفس الوضع هذا. الله فلان؟ قال لي فلان. وفيك تسأله، الشاب من جماعتنا يعني من جماعة وسام. قال لي اسأله. قلت له لا صادق احكي. قال لي جيت عليه بالوضع اللي انت فيه بل أسوأ، صار معه 1 2 3. الله قلت له. قال لي ايوه بالضبط. قال لي ونصحته نصيحة، ومن بعد هاي النصيحة شوف حاله. من داخلي قلت نصيحة كلمة بدها تغير حالي ما بيجيش ببالك، بيجي ببال الإنسان إنه أنا حالي أسوأ حال. قال لي بدك تجربها. قلت له شو؟ قال لي فلان نصحته إنه قبل لا يتحرك أي حركة في حياته، قبل لا يتخذ أي قرار، يقعد مع أي شركة، حتى يلبس جراباته، حتى يمشط شعره، يقول توكلت على الله. قلت له ونعم بالله. قال لي لا يا حسان، ونعم بالله بلساننا بنقولها، أنا بدي منك تقول توكلت على الله وفعلا تلازمك وفعلا تكون في داخلك. قلت له إن شاء الله هاي هي يعني اللي مستقل فيها، بدي من هاي اللحظة قول قدامي. قلت له توكلت على الله. قال لي ومن هون بتروح على الدار ظلش في المنتزه، وانت تفتح باب البيت توكلت على الله، وانت تعمل، بدي اياك تصير من المتوكلين. قلت له ونعم بالله. اساسا انا يا اصدقائي ما عنديش حل غير هذا، يعني انا ان ما عملت مثل ما قال لي وسام يعني هالحياة سودة يعني. فقلت والله لا اتبعها. قمت هيك عن المقعد قلت توكلت على الله، بدأتها قلت بدي أخليها تلزق بلساني.
وصلت البيت، فتحت الباب، توكلت على الله، دخلت على غرفتي، بدلت أوعية، توكلت على الله، نمت طبعا شو الساعة 4 الصبح تقريبا، صليت الفجر نمت، كنت أصلي يعني فترتها. قمت حوالي الساعة 1-2 الظهر، على الساعة 4-5 هيك قاعد أنا على جدار جنب الطريق، ما فيش شيء، عاطل عن العمل، ما فيش براسي شيء، فارغ، مع مرور واحد من هالجيران، زلمة عمره 30 35 37 هيك شيء. جيت بدي أناديه يا فلان، قلت له استنى، قلت توكلت على الله من داخلك، قلت توكلت على الله وأنا أخوي. قلت له قال أيوة. قلت له الله يعطيك العافية. قل لي إيه، أنت بتشتغل مطاعم صح؟ قال آه. قلت له يا أخي بلك الشغل عندكم؟ قال لي ولو أنا كلت قبل 3-4 أيام بس. قلت له خلص نصيب. قال لي بس اسمع، إيه، اعطيني رقمك. قلت له خذ سجل رقمي وروح. قلت أنا توكلت على الله. طبعا حياتي استمرت توكلت على الله، بكل شيء توكلت على الله، وهيك يعني نفسي غارقة بيها كلها، توكلت على الله بكل شيء بقول. بعد يومين اللي برن التلفون، الو ايوه، قال معك ايهاب. قلت له انو ايهاب؟ قال لي يا زلمه قبل يومين انا مريت عنك قلت لي شو. قلت له ايوه مطعم. قال ايوه المطعم. قال اسمع تنزل على الشغل؟ قلت له بنزل. قال بس تجي صحون وهيك. قلت له بنزل بجلي ارض اخرى. قال طيب تمام، بكره السبت تستناني على الساعه 3 هيك شيء بنروح. والله طلعت بالسياره، كلت توكلت على الله. وصلت هناك إلا معلم الشغل أو أول ما وصلت بقول بدنا ننزل شو هالفحم، شو هالفحم هيك، وأنا إلي فترة ما اشتغلتش، يعني قوتي ما يمكن ما تعطيني إني أحمل شو هالفحم. بس قلت توكلت على الله، أقسم بالله إني رفعت مثل ولا شيء. أنا شوفوا، أنا رح تتعرفوا علي لو أول مرة بتشوفوني، واللي بيعرفوني بيعرفوا أنا مش تبع خزعبلات وأشياء هيك رفعته بإصبعي، لا أنا إنسان عملي وجدي. حتى الأحلام والسحر وهذول يعني نادرا جدا ما بآمن في هاي الأمور، يعني ما إلي على هاي الأمور، أنا إنسان عملي وجدي. بس بحكي لكم من تجربتي، رفعته بسهولة، بدأت الشغل، أموري كلياتها مشت بسهولة تامة. حتى بدي أحكي لكم موقف، بعض الناس سيئين وبحبوا الأذى. مرة من المرات كنت أنا لحالي بدي أبات، الشغل طبعا بعيد عن البيت 1.5 ساعة بالسيارة، فكنا نبات هناك العمال في هيك شقة، يعني شقة للعمال. فيوم كلهم بدهم يروحوا، أنا الوحيد اللي كنت بدي أبات علشان إيش أنظف المطعم في هذا اليوم. فقمت سألت واحد من العمال، قلت له تعطيني مفتاح الشقة، أنا دائما لما برجع بالليل بيكونوا هم بالشقة ما معي مفتاح. فقال لي ولو أعطاني المفتاح. أخذته، روحت بالليل، كلهم روحوا على البلد إلا أنا بقيت في المطعم. ورجعت على الشقة، فتحت الباب، نمت. ثاني يوم أجوا العمال، فقال لي حسان شو صار معك؟ كيف النوم بالشارع؟ أي نوم بالشارع؟ قال ليلي شو صار؟ قلت له مش فاهم، عادي إيش صار؟ قال لي فتح الباب. قلت له باب؟ قال لي باب الشقة. قلت له قال لي بالله عليك فتح الباب. قلت له ليه؟ قال لي يا ولدي اقسم بالله اعطيتك المفتاح القديم. خلص هيك قلت اشوف شو بده يصير مع الليله، المفتاح القديم بيفتحش هذا، احنا غيرنا كلياتها تبعت الباب هاي. شوفوا بتوكلت على الله، مخطط مثل هذا هو بسيط صح، يعني كنت بدي انام بالشارع ليلتها، هو بسيط ومش بسيط عشان لعلمكم يعني، لكن شوف الله سبحانه وتعالى احبط شيء مثل هذا. الله سبحانه وتعالى بيحماك بكل خطواتك بتوكلت على الله. ثم بعدين اشتغلت في هذا المكان 6 شهور بتوكلت على الله. ثم قررت اني بعدها بدي اعمل لنفسي مصلحة شخصية، جمعت مصاري منه، وتذكرت قول الله تعالى وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا، وتوكلت عليه. ايش افتح؟ فكرت اجى ببالي افتح ايش؟ صالون حلاكه. بس انا ما إلي على الحلاكه وكوافير، مش انا ما بعرف بهالقصص، لكن توكلت على الله. اقسم بالله العظيم ان الله يسر الامور وفتحت اشتغلت فتره. طبعا انا اللي قدامكم ما في شيء ما اشتغلته في حياتي. بعدها جمعت من وراه مبلغ، ثم تذكرت الايه فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. وبدأت بالمصاري اللي جمعتهم
أفكر بمشروع جديد. مشروع إيش؟ أفتح شركة سياحة. سياحة؟ أنا مالي ومال السياحة، ولكن توكلت على الله. توكلت على الله. الله سبحانه وتعالى لما بتتوكل عليه وبتتخذ الخطوات الصحيحة ما بضيعك. فبدأت أخذ كورسات وأخذ من هون معلومات وجمع من هون وفتحت من صفر. ولكن دائما الآية كانت براسي: ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما الله بغافل عما تعملون. وبدأت سبحان الله العظيم. الشركة اللي فتحتها بدأت من 0 موظفين فقط أنا، ولكنها وصلت لعدد من الموظفين جدا كبير. والشركة اللي بدأتها كانت في البداية يا دوب عارفة كيف تبيع رحلة واحدة، ثم ما لبثت أن وصلت إنها تبيع لشركات عمرها في السوق 30 سنة و40 سنة. بتوكلت على الله. طبعا هون أنا بدي أحكي نقطة هامة جدا وجدا جدا، هو إنك ما بتقدر تقعد هيك حامل هالأرجيلة وقاعد تسحب وتقول والله خي احنا متوكلين على الله. هذا ما اسموش توكل حبيب قلبي، هذا اسمه هبل. مش عارف ألاقيله كلمة ثانية توصفه. هذا اسمه هبل، إنك تقعد هيك ولا قاعد بهالقهوة ولا عامل هيك وتقول توكلت على الله. شو نساوي؟ هذا اسمه تهبل وهبل. الصح إنك بتبذل كامل الجهد، إنك بتخطط وإنك بتقدم على الشيء وبتعمل كامل المجهود، لا تدخر وسع. يعني ليل نهار بتشتغل على موضوعك وتوكلت على الله. الله سبحانه وتعالى لو بده منك تقول توكلت على الله وتقعد هيك كان ما كان: فإذا قضيتم الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. يعني فيش حاجة لهاي، ليش تنتشر في الأرض؟ خلاص اقعد توكل واقعد، صح ولا لا؟ كان الله سبحانه وتعالى ما قال وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. لليه تعد صواريخ وتصنع أسلحة ورباط الخيل وقوة؟ لليه؟ توكلت على الله وخلصت، صح ولا لا؟ ما بينفع. التوكل على الله يجب أن يكون مدعوم دعم كامل بالعمل وبتحقيق الشروط، وهيك ممكن تنجح. وسام الله يجزيه الخير من هذاك المقعد نشلني بالتوكل على الله إلى منطقة كثير بعيدة في حياتي. وأنا بإذن الله تعالى أرجو من الله وأسأل الله إنه يوصل ما في قلبي لقلوبكم، وإنكم تعملوا بهذه النصيحة. وبدي منكم بعد ما تجربوها تخبروني كيف شعرتوا، وتخبروني كيف أنجزتوا أشياء ما كنتم متخيلين تنجزوها بالتوكل على الله. التوكل على الله. بشوفكم فيديو ثاني إن شاء الله، وبحكيكم كمان أشياء من حياتي وكمان أشياء من حياة اللي حوالي ومن قصص أنا بقرأها لعلنا مع بعضنا نتذكرها ونفكر فيها ونتقدم في حياتنا. السلام عليكم.